شوفوا يا اللي تضلوا ديروا في الفتن والفتاوي والافلام والحكايات والدعايات، وتدخلوا الكاشيات وتقودوا البنات. فقنا لكم يا اخي يا اخي خي الجالات، فقنا لكم، على بالنا بيكم كيفاه تخمموا، كيفاه تسيروا، كيفاه ديروا. على بالنا بكم بلي حاكمين les bureaux وعندكم les Pajero. حنا ما باخلينكمش يا اللي في عقولكم zéro، انا عندكم ما ديروا، فهمتوا؟ هادي هي الدنيا، اللي ما يلحقش على السبع يقول بع، فهمت؟ هاديك هي. نتوما غيار على رواحكم كي لقيتو الناس متحابين خاوة خاوة واقفين مع بعضهم وقت شتو وليتو ديرو في الفيلمات. ما عجبكمش الحال، ما يعجبكش الحال كي تشوف واحد راجل طلع يخدم على ولادو، ما يعجبكش الحال كي تشوف واحد راجل طلع يخدم على مو باباه، ما يعجبكش الحال كي تشوف واحد بحال طالع يدمر على قرادو باش يتزوج. تيعجبك واحد يدور يطايش يضل كي المهبول في الطرق. نتوما كي تشوفو الرجال ما يعجبوكمش، علاه؟ parce que الرجال قباح عليكم، الرجال واصلين عليكم يا اخي. معليش، يدور ليام بشر، يدور ليام. اني والله ما نشتي التمسخير هذا والتبهليل والتفرعين الزايد، ما نحبوش انا هذا التمسخير هذا. الفتنة ماهيش مليحة، قالك الفتنة اشد من القتل. نتوكم ديرو في الفتنة كي شغل راكم تقتلو في الناس. دروك انسان كي يجي ما على باليش منين طالع يخدم، يلقاوه يسقسيوه منين نتا، يقول من البلاصة الفلانية، يقتلوه ويطيشوه في بلاصة خالية. بسببكم نتوما يا كلاب، يا الحركة، يا الكلاب، يا كلاب des pins.